ال cadeau نتاع المولود جديد اللي استقبلناه في 2022، عام كامل couches بلاش من اهداء ليلاس وجوهر اف ام. هذه خبزة ال gâteau لل personnel اللي اشرفوا على المولود هذايا كالعادة، النوار و les bouquets de fleurs باش نفرحوا بال groupe ال médical و paramédical اللي استقبلت المولود الجديد. نتبعوا مع بعضنا الاجواء. نلبسوا OK، استنى. مبروك على خلاص واحدة. الله يسلمك ولدي. ألف مبروك. في بالك اللي آدم أول مولود في ولاية سوسة في 2022. جوهرة فام وليلاد باش يربحوا آدم plutôt عام كامل couches بلاش، معناتها من توا حتى شي يوصل عمره عام ال couche نتاعو من اهداء ليلاس بلاش مع الجوهرة فام. كل période معناتها باش تاخذ انت ال quantité هذيا من اللي عمره توا من ال zéro للشهر، من الشهر للشهرين. قبل كل شيء ساعة شكون اللي اختار اسم ادم؟ انت بوه اختار اسم اخر؟ لا هو خليني على راحتي. هيا باهي. شنو تتمنى في العام الجديد الساعة؟ نتمنى ان شاء الله ربي يرفع علينا الوضع. ان شاء الله ربي يعطيه الوقت الطيب زاد. اسمك يا مدام ومنين؟ أنا من فيضة. أنا من فيضة. مبروك عليك ومبروك على آدم ال cadeau هذا من عند ليلى. كما قلنا عام كامل ال couche بلاش، هذا ال cadeau نتاع آدم وإن شاء الله يتربى في عزك.